ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف، فأنت لطيف ومنك يشملنا اللطف. لطيف لطيف إننا متوسل بلطفك فالطف بي وقد نزل اللطف. بلطفك عدنا يا لطيف وها نحن دخلنا في وسط اللطف وانسدل اللطف. نجونا بلطف الله باللطف إنه لطيف لطيف لطفه دائما لطف. تداركنا في اللطف. كان ملكا، ملك العادل ملك الصالح لا يظلم ولا يظلم. قال فيها حتى يجعل لكم فرجا مخرجا، فيها ملك العادل ملك الصالح في أرض الحبشة، في اسمه أدرآز ابن أبحور ابن أبجر. عن الرسول قال لكن إلى أصحمة النجاش. أصحمة من عطية الله، والنجاش الملوك يعني اللقب.